رغم غياب بيدري، برشلونة توسع الفارق الى 4 نقاط بينها وبين ريال مدريد. برشلونة تفوز على فياريال 2-0 بالدوري الاسباني. حط لايك ومتابعة وتعال خلينا نسولف عن المباراة شوية. برشلونة بالشوط الاول كان عندها مشاكل هواية من ناحية الدفاع، بالدي وكوندي وكوبارسي ومارتين ذول فجاة تحولوا الى بابا نويل مناسبة راس السنة، وظلوا ينطون هدايا الفياريال، لكن فياريال ترفض الهدايا. دفاع برشلونة يخطأ وفياريال تضيع، وما استغلوا كل هاي الفرص. من ناحية الوسط، رغم غياب بيدري، اكو لاعب موجود اسمه فرينكي ديون قدم مباراة ولا اروع، الخروج بالكرة وعرف شلون يقلل الضغط من فياريال، وحاول قدر الامكان يغطي على غياب بيدري. اريك غارسيا، يا اخي شنو هذا اللاعب؟ تخليه دفاع يرهم، تخليه وسط يرهم، وين ما تخليه يقدم لك اداء ممتاز. اريك غارسيا من ضمن اللاعبين المميزين بالفريق وعنده روح قتالية تخبل. من ناحية الهجوم، فيرمين لوبيز وفيران توريس ذولا اصلا ما اجوا للملعب، وخاصة بالشوط الاول لا تمركز لا ضغط ولا اي شيء قدموا. الميزة الوحيدة اللي سواها توريس هي سحب دفاع فياريال ويسوي مساحات. هاي هي، تشوف المباراة تقول برشلونة اليوم راح تتعثر على ضغط وهجمات فياريال، لكن يجيك البرازيلي وبمهارته يحصل على ضربة جزاء ويسجل الهدف الأول. يلا سجل جزاء، مو فادتكم لو لما تصير لي ريال مدريد تصير تحكيم. وبعدها رافينيا يشوت تسديده بالعارضة مو طبيعية. رافينيا هو اللي كان شايل الفريق. فياريال وصل لمرمى برشلونة 8 مرات تقريبا وراد يسجل، ولكن اخوان غارسيا لديكم، لا خوف عليكم يا برشلونة. بس اريد اعرف برشلونة منين جابت هذا الحارس؟ اخوان غارسيا صد كرات مستحيل اي حارس غيره يصدها. يا اخي يصد من جميع الجهات، خرب يومه، يمنه يسرى فوق جوه، وهجمه من الهجمات شاتوا عليه الكره 4 مرات وكلهن صداهن. اخوان غارسيا كان ملك المباراة، اخوان غارسيا كان سور برشلونة العظيم. اتمنى من فينيسيوس جونيور يتعلم شوية من لامين يامال والشخصية اللي عنده داخل الملعب. لامين يامال بغض النظر عن مراوغاته ومهاراته ولعبه داخل الملعب، كان شنو المهم محمد؟ تعال اقول لك. لامين يامال يتسبب بطرد لاعب فياريال بالشوط الاول، ولما نجي للشوط الثاني الجمهور يصفر عليه صافرات استهجان، بدل المركز مالته بعدهم يصفرون عليه وما سكتوا، وين ما يروح ظلوا يصفرون عليه، وكل هذا لا تاثر ولا شيء لحد ما سجل الهدف الثاني لبرشلونة وراح احتفل على طريقته.